شباب، كملنا وجهزنا الحمام. تجون وياي نشوف الحمام. الحمام اكثر 90 او 85% من الماء يوميا يستعملون، فلازم تسليطه وشغل شغلنا على العجل. شبابنا، بالنسبة احنا هذا الخسف هذا مال الدوش، مكان الدوش. السيراميكا اللي عندي 33 2 يصير 66، قطعتين ونص حسب المساحة اللي نريدها احنا. يطلع عندنا 83 ونص، 82 ونص، سويناها 83 عن طريق الليزر. هاي الخسف هاي سويناها 83، وهاي كذلك 83. تبدي شو تسوي؟ تبدي تخسف اللي تريده انت. هذا الخسف مالتك يبدي، هذا القاطع منه، هذا بشكل هذا، هذا يبدي، هذا يبقى كله تنصي. الشغل مالتك هذا كله ينصي. هسه لعند نصي نرجع له. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها، ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع، وإن الآخرة هي دار القرار. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها، ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة.